لو انك زلمة محترم كنت فهمت من 100 ساعة وتفضلت وفليت. ايه رح فل، بس قبل ما فل حابب اعزمك على العشاء بمطرح انت بتحبيه، شو رايك؟ لا ما عم تفهم علي، المصريات واخذتهم، ما عاد في شيء بيناتنا وما في لزوم للحكي، تفضل فل. بعرف وجعك، سمعت بيلي صار معك وحاسس فيك كثير. انت هلا عايشه لحالك وبحاجة كثير لحدا انك تفضفضي له. فاذا عزم ما عم تفهم علي، ما رح عوز شيء ولا بدي شيء، بدي هيك تفل. صدقيني اذا بدك مصاري مستعد اعطيكي وما بدك اياها. يا لطيف، ما عم بيفهم شو وقح. فل فل احسن ما اطلب لك الدرك. فل. على فكرة كان طلبي بريء مش اكثر. لا منه بريء الطلب، وعم بقول لك فل، بطلب لك الدرك. لا لا بلم الحي عليك، لا شو بدك؟ خلص فل. بس بكل الاحوال فكري فيه، يعني بس تروي يمكن توافقي. فل. رح فل.